هل جنسية أم طفل التوحد أو جنسية الولد اللي عنده توحد بتفرق في سرعة تحسن طفل التوحد؟ نعم، بتفرق كتير جدا جدا جدا. إزاي؟ هنشرح ده النهاردة بالتفصيل. خليكم معانا. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. النهاردة هنتكلم على موضوع شائك جدا، أنا جبت سيرته قبل كده في أحد فيديوهاتي بس بسرعة، لكن أنا قررت النهاردة أنا أتكلم فيه، يمكن هيزعل مني ناس كتير، ألا وهو هل بتفرق جنسية الأم في سرعة تحسن طفل التوحد أو حتى جنسية الولد؟ نوعا ما بتفرق. طيب بتفرق إزاي؟ أنا شغلي أغلبه مع ناس كتيرة جدا أونلاين، بتعامل مع كل الجنسيات كلها بمعنى كلمة كلها، وبتعامل يعني بعدد كبير قوي من الجنسيات المختلفة دي. طيب بتفرق فعلا جنسية الأم؟ بل بيصل الأمر إن أنا لما بعرف جنسية الأم اللي جاية لي ببقى تقريبا ببقى لا إن شاء الله أنا متفائل خير ماشي، أو لما بيجي لي جنسية أم معينة ببقى قلقان شوية، يا رب إن شاء الله الأمور تمشي تبقى كويس. طيب بس قبل ما ابتدي احب انوه ان الدكتوره حنان محمود طبيبه امراض التخاطب، واحده من افضل الناس اللي انا شفتها بتتعامل مع اطفال التوحد. دكتوره حنان ليها مركز في الامارات اسمه مركز الاوج في عجمان، وليها مركز تاني موجود في مصر في القاهره في المعادي. بالامانه دكتوره حنان من افضل واحسن الناس اللي بتشتغل مع اطفال التوحد، انا نفسي اتعلمت منها كتير، ويا رب ان شاء الله تفيدكم وتفيد اولادكم. ازاي الكلام دوت؟ في كذا جنسيه او حسب البلد اللي جايه منها، كل بلد بيبقى ليها شويه مميزات عن البلد الثانيه. طبعا الكلام ده مش 100% او اللي انا بقوله ده مظبوط، لكن انا بتكلم بشكل عام. يعني مثلا على سبيل المثال اكتر جنسيات بتجيلي انا ببقى في غايه السعاده جدا جدا، وببقى مطمن من غير حتى ما اشوف الولد واشوف مستوى الولد، ببقى مطمن. نمره واحد الام بتاعت الجزائر، نمره وراها على طول الام بتاعت سوريا والعراق. يعني الثلاث جنسيات دول بيبقى ليهم حتة مميزة عن باقي الأمهات. طيب مميزين في إيه؟ من التعامل معاهم، نمرة واحد بيبقى عندهم إصرار شديد جدا عشان يوصلوا للهدف. والأهم من الكلام دوت ما بتبقى الأم ما عندهاش استعداد إنها تخسر، ما عندهاش استعداد ان ابنها يضيع منها، بتبقى عندها اصرار وبتفضل مكمله وما بتيأسش. يعني مش معنى مثلا التعامل مع طفل التوحد احيانا بيبقى يعني اب اند داون، شويه فوق وشويه تحت حسب الظروف وحسب المزاج، كويس؟ فهي لا، لما بتلاقي الولد بيبتدي شويه بيقل، لا ما بتضعفش وبتفضل مكمله، وما بتقولش لا خالص انا تعبت ومفيش فايده ومش لا خالص. للامانه وانا من هنا اشكر الثلاث جنسيات دول على ادائهم الرائع في الجزئيه دي بالذات، ان هم بيمشوا على وتيره واحده من البدايه حتى النهايه. فالولد بيلاقي نفسه ان انا ماما يعني مش سايبالي فرصه، يعني ده مش متخليني اريح دقيقه. يعني الطفل التوحد بشكل عام بيبقى يعني ما بيتحسنش الا اذا انت ضغطت عليه وحطيت له قالب معين هتمشي فيه، هتتكلم بالطريقه الفلانيه، هتتعامل بالطريقه الفلانيه، هتتصرف بالطريقه الفلانيه. مفيش حركات توحد، لازم تتصرف بالطريقه اللي احنا بنتصرف بيها بالظبط. فالام الجنسيات دي بالذات من الجنسيات ديت بيبقى عندها القدره انها تبقى مسيطره ومركزه ان الولد هيمشي بالسكه دي وهيمشي بالطريق ده، وما بتدلوش ثانيه واحده راحه. فالولد بتلاقيه بعد فتره بسيطه جدا ابتدى يتعود على النظام الجديد وتحول بقى روتين في حياته، والولد ابتدى يتحسن بسرعه. يعني عادة أنا لما بدي خطة لأم أونلاين بديها متوسط شهر، عادة الثلاث جنسيات دول ما بكملش الشهر، يعني الشهر بيخلص الأم فعلا خلصت. لكن في جنسيات تانية أنا بلاقي معاها شوية مشاكل، كويس؟ الجنسية رقم واحد بما أن أنا مصري هي الجنسية المصرية، الأم اللي من مصر. الأم من مصر فيها ميزة وفيها عيب. الميزة الأم في مصر لما بتبتدي بتبقى عاملة شعلة نشاط، بتبقى شغل وتركيز ولا او هتتحسن، وادائها بيبقى يعني يمكن افضل من باقي الامهات كلهم. ولكن المشكله بتاعت ماما حاجتين، انها بتبقى خفيفه شويه. يعني يمكن تزعلوا مني، يعني ايه خفيفه؟ يعني اقل خبطه صغيره بترجع. يعني الولد مثلا معروف طفل التوحد بيبقى ماشي ملتزم ماشي ملتزم ماشي ملتزم، وبعدين بيجي كده في لحظه معينه يبقى نفسه يرجع للوضع القديم بتاعه، فبيعمل تيست لماما يشوفها هتسمح لي ارجع للتوحد ولا لا. ماما لما بيحصل التيست ده بتبتدي تخاف، يا نهار الولد ده حصل ايه، ده رجع، ده مش عارف ايه، ده اتاخر. يا ماما ده تيست،
يعني انت لو وقفتي له التست ده هيعدي بدون اي مشكله. لكن لو الولد لقى فيكي ان انت اتخضيتي او خدتي جنب او خفتي او حصل لك فريز كده وقفتي وعديتي الموقف، الولد بيبتدي ياخدها فرصه ويبتدي يرجع للزمن الجميل اللي كان موجود فيه. ليه؟ عشان انت خفتي، ولما لقيتي شويه تغييرات بسيطه ما قدرتيش ان انت تمسكي نفسك. دي مشكله. المشكله الثانيه برضو في الام المصريه وهي المزاجيه الشديده. يعني ايه المزاجيه الشديده؟ يعني الحاله النفسيه بتاثر فيها وبقوه. يعني ايه؟ لما يبقى صاحي الصبح كده مزاجها لطيف وظريف والنهارده سعيده، خد من ماما احلى شغل، يا انا ببقى يعني بلاقيها في اسبوع خلصت. طيب حصل لها ظروف، اتضايقت، حصل لها مشكله في حته تانية خالص، بس مزاجها بقى وحش او مضغوطه في حته تانية، تلاقي ماما وقعت. فتلاقي اللي احنا عملناه في شهر ممكن اسبوع تلاقي الدنيا رجعت تقع مننا. يا ماما ليه؟ معلش وبعدين ترجع بقى تعوض الوقت اللي فات. فالولاد دول بيبقوا اذكياء، لما بيلاقي ماما نفسيتها مش قد كده فبيبتدي يضغط عليها اكتر عشان يرجع. انا دايما بقول الجمله دي: علاقه الام بطفل التوحد عامله زي شد الحبل. الولد بيشد الحبل عشان يروح في التوحد يفضل فيه، وماما بتشد الحبل عشان تخرج ابنها من التوحد. فالعلاقه دايما بيبقى فيها يعني هات وخد، ما بتبقاش القصه ماشيه كده سهله. فانت لازم دايما يعني تشدي شويه على الولد عشان خاطر يبتدي ياخد خطوه لقدام. الام بقى جنسيه تانية مهمه جدا هي الام السودانيه، وانا الامانه بلاقي معاهم مشاكل جامده جدا. ليه؟ لان الام السودانيه نفسي يعني انا دايما بقول لم ارى في حياتي ام تمتلك طيبة القلب والحنية وحب ابنها بقدر الأم السودانية. يعني بحر من الحنان. ولكن للاسف الشديد دي بيبقى على حساب ايه؟ على حساب الولد. يعني لما تلاقي الولد زعلان، تلاقي الولد متضايق، احنا مثلا دلوقتي ضاغطين عليه مثلا ان هو ما يعملش حركات توحد، فهو بيبتدي يتنرفز يتعصب، لا ابني ما اقدرش اسيبه كده، فتقوم سايباه شويه. لما بتسيبي شويه يعني انت عملتي ايه يا ماما؟ يعني انت رجعتيه خطوتين ثلاثه لورا. هي دي مشكلتي معاهم، ان هم قلبهم حنين بزياده، ما عندهمش القوه انه لا انا ابني هيتحسن، ان انا لما ابتدي اشد عليه شويه، ابتدي لا اطالبه بحاجه كذا، لا هتعمل كذا، لا هتسوي كذا، ما بيقدروش يعملوها. واذا عملوها فتره ما بيقدروش يكملوا فيها. فهي دي دايما مشكلتي مع الام السودانيه. طيب الاولاد بقى، هل الجنسيه بتاعت الولاد بتبتدي تفرق؟ طبعا بتفرق جامد جدا، بالذات في كده منطقتين من العالم لما بيجي له منهم ولد انا بحط ايدي على قلبي. ليه؟ كويس، لان المنطقتين دول من وجهة نظري الشخصية يشتهروا بالعناد الشديد جدا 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 جدا، اللي هم الاكراد، سواء بقى من سوريا، سواء من العراق او من تركيا، او الامازيغ برضو سواء من المغرب، سواء من بالذات من الجزائر. كويس. ايه المشكله في الحتتين دول بالذات؟ الموروث الثقافي بتاع المكانين دول العند الشديد، حتى الكبار منهم والطبيعيين معروفين ان هم العند الشديد. وانا من وجهة نظري الحاجة اللي بتساعد ان طفل التوحد يتحسن بسرعة جدا او يبقى الشغل معاه بطيء هي كمية العند اللي موجودة في الولد. فكل ما العند زاد في الولد ده معناه ان انا ماما هتاخد مجهود اكتر، هناخد وقت اكتر. كل ما الولد لا العند بتاعه مش جامد ولما ماما بتشد عليه لا بيلتزم وبيسمع كلام، كل ما كانت سرعة تحسن طفل التوحد بتبقى لطيفة وظريفة، الولد بيتحسن بسرعة جدا. لكن في المنطقتين دول الولاد دول بيبقوا عنيدين جدا. وزائد بقى لما بيجي لي ولد مش بنت، يعني نوعا ما البنات بتبقى اقل وطأة شويه، العند بتاعها بيبقى اقل من الولاد. فلما بيجي ولد من المنطقتين دول ببقى حاطط ايدي على قلبي، لان العند بتاعهم بيبقى زايد، خاصه لو كمان كبير في العمر. بمعنى ايه؟ بمعنى حاجتين دايما بيزيدوا في طفل التوحد مع السن، العند بيزيد والذكاء بيزيد. فلما بتلاقي ولد مثلا عنده 5-6 سنين من المنطقتين دول بتبقى عارف ومتأكد انه ذكي جدا وعنيد جدا. والاتنين دول لما بيتحطوا على بعض بيبقى التعامل معاه بيحتاج مجهود جامد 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 جدا من الام عشان خاطر توصل بيه للمستوى المطلوب. عشان كده بالذات المنطقتين دول لما بيجي لي في سن صغير قوي ماشي الامور بتبقى كويسه مطمن، لكن لما بيجي لي في سن كبير لا ببقى قلقان وخايف، لان التغيير بياخد معاهم وقت اكتر من كده. ولكن عاده لما الام بتبقى من نفس المكان، يعني مثلا يعني الولد كردي
ابوه كردي امه مش كرديه، لا كده ببقى خلاص بقى كده انا خفت بقى اللي هو ايه، مرعوب يعني ماشي. لكن لو امه كمان كرديه خلاص اوكي مفيش مشكله، هي عنيده وهو عنيد، فالدنيا هتمشي والامور هتمشي بشكل ان شاء الله شكل جيد. فعلا المنطقه بتفرق مع اطفال التوحد. يا رب بس يكون الامهات ما تزعلش مني لما انا اقول الكلام دوت، لكن دي ملحوظه انا وجدتها في خبرتي. انا بقالي اكتر من حاجه و20 سنه في المجال وتعاملت مع جنسيات كتير، جايز المعلومه دي تفيد حد او تفهم حد الوضع ماشي ازاي مع اولاد التوحد بالذات في المنطقتين دول. واتمنى لكل الاولاد ان يتحسنوا وامورهم تبقى ممتازه، وكل ام تشوف ابنها احسن ولد باذن الله سبحانه وتعالى. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، ويا ريت لو سمحتوا الامهات اللي من المناطق دي تكتب لي رايها في الكلام دوت، هل هي موافقه على الكلام ده او مش موافقه على الكلام ده. نكتب الكلام ده في التعليقات، وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.